معاكي ايه يا ماما؟ معايا انت بتفكري في ايه؟ انت بتفكري في ايه؟ ما خلاص عرفت انت بتكدبي. مش عارفه اكدب، حاسه ان انا عامله حاجه غلط. خلاص غلط. والله العظيم هتشلي يا ماما، ارحميني. تمام. معاكي ايه؟ غطا ازازه. انا معايا ليب جلوس. تمام. افتحي. كداب. ليه؟ من غير ما ان هو كده. ماشي انا كداب. ارمي غطا الازازه على السفره كده، يعني ارفعيه وارميه. افتحي الليب جلوس وحطيه واقفليه تاني، يعني افتحيه طلعيه لبره ودخليه تاني. ايه ده مش، لا ازاي يعني؟ مش هو خالص. ماشي. خبطي بضوافرك على الغطا. ماشي. اسأليني طيب. خليه يتقلب كده على السفرة، يعني على الترابيزة كده، يعني ايه؟ يعني لفيه. ايه؟ في ايه وانا عملت حاجة؟ سمعيني تاني كده. انا ما عملتش اصلا. بجد؟ تمام. ماشي. لفي غطا الازازة على السفرة يعني كده. حط منه. مبصيش عليا. ما بصيتش. نزلي الغطا بس من فوق قوي قوي قوي، وانا هلف الناحية التانية. عايزة اسمع الصوت اللي بيضرب جامد ده. انا مش عارفة انا مكملة ليه اصلا، بس ماشي. الليب جلوس لونه ايه؟ لونه بينك. احنا اصلا ما عندناش ليب جلوس لونه بينك. انا عندي لونه بينك كده ومدور. لونه بينك ومدور، ده بتاع شجلاب، بس ده مش ليب جلوس. ما بتاعي انا مش بتاعك انت مش شفتوش اصلا قبل كده. انت بتهبدي. لا ما بتصدقيني، لسه جايبه النهارده. تمام. اتفضلي. انت تفتكري انا شايفه ان انت بتكدبي؟ طبعا. انا تمام. بقول الحقيقه ولا بكدب؟ بتقولي الحقيقة. ماشي يلا، 1 2 3. تخيل انا حطيت من ده على شفايفي. يا نهار اسود. ليه؟ بتكدبي ليه؟ بتكدبي؟ انا كنت فاكراكي ما بتكدبيش.